كابتن الدولي سعد ناطق، جهود الاخوة الاعزاء. تم انهاء الخلاف، والفتنة كانت يعني شلون اللي شعلوها بعض الجماهير. الخلافات تصبح بالمدرج، واليوم كابتن حسن عبد الكريم حب اليوم يوضح للجمهور بان ماكو اي خلاف، يعني صار سوء يعني بالاحتفال، تصرف واي لاعب يصير عنده. نادي الطلبة كبير وجمهور الطلبة كبير، وما حد ينتقص من قيمته ولا قيمة الاندية الجماهيريه. وبنفس الموضوع نتمنى له التوفيق، واخونا ولاعب ان شاء الله نتمنى له صعود المنتخب الوطني ان شاء الله. اول شيء يعني انا اعتذر من نادي الطلبه، من الجمهور ومن الاداره، لان تدري مو انا قيم نادي الطلبه، نادي الطلبة اسم كبير بالعراق، واذا انا سأت لهم بالاحتفاليه هم يدرون. يعني انا كنت انا علي من مصراحه قلت على عمامي، انا اعتذر من عمامي واعتذر من نادي الطلبه، ويا رب ان شاء الله بعد ما تنعاد هاي الاحتفالية نادي الطلبة. كابتن سعد والولد كلهم. ممنونين ممنونين ممنونين.